يا ولد، يا ولد، وين رحت؟ تعال، طلعت لي سالفة كبيرة. وروح ابوي يقول لي، يقول التعليمات؟ التعليمات يقول وراك بيضة لازم. وراك بيضة؟ ايه. سهلة، صدق كذي؟ ايه. احنا في خدمة المواطن. قال لك الخلفية بيضة؟ قال لي خلفية. هاي البيضة اسمها. كل الزين. بسيطة. هاي ابسط من عندها. هاي بس مش بس بيضة. يقول اريدك ملكي. لا، انا لازم اروح لاني. لا، انت وين بيتكم؟ وين بيتنا؟ بسبع البور. بعيد عمي. شو وديني؟ بس انا احل لك اياها. شلون؟ صدق كذي. ايه. تدوخ وحنظل بالوجود. ايه. الزم البيضة عمي. هاي البيضة. هاي الخلفية البيضة رادة؟ الخلفية. رادك بالقاط. اي، ملكي العاط يعني. بسيطة عمي. لا. عمي، تجيب الفايل. هذا الفايل. لازم الترتوبة. ها. ايش؟ ايه. اها. ايه. شنو يا عمي؟ انت مو تخاف؟ ايه. ايش لك شغلة؟ قالوا اريدك ملكي. ملكي، ملكي، ها. حطها على وجهك. ايه. حسن بيه لابس خاط. وروح. والله ما عرفتك، انا اخذت لك لقطة. ايه. البيضة وراك. هاي البيضة. يلا. ملكي. حكي شوي يضحك، طلعت مال عرس، ايش قد حلو. ايشي. ايه، انزين. شوي راسك بال. شنعومه انت؟ حكي شوفه عوجه. انزين. شوي صعده. القاط. القاط، ها، مرادة كم صورة؟ 10. خلفية بيضة؟ بيضة وملكي. وملكي. إيه. ملكي زوجي لو فردي؟ فردي، زوجي، اترك صفحة ابوي. طيب طيب، ها. ها هي يا عمي، ما حسيت بيها. ولا حسيت بيها، ما شاء الله. ولا ليش تروح سبع البور؟ تلعب. اي والله. هسه طلع الصورة بالقاط. وملكي. وملكي. ما شاء الله. بس حجي، ترى راح اتعبك شوي بالسعر. ما يخالف، تامرني، ايش إيه. والله بما انه انتم قالوا لك يعني صوره وهاي كلفتني مثل البطاط، هذا انا متداين هذا القاط. متداين. انت كم صوره؟ 10. 10 في 3، انطيني 30 عمي، 30,000 ويا البيضة، بيضة واقع عليك طريق بيها، انطيني 30. شطيك. 30. هاي بيضة. اي. زينة. اي، لا زينة، لا. مال العرب. اي، مال العرب. بيها مح. والله احتياج عليكم بيضة بدون مح. ولا المح براسك. 5,000 صورة بربع واني على نار انتظر. 5 بربع، صورة ب1000. الله يعطيك عمي. عمي. معود، ما بينا حيل، يوميا موزعين فلوس احنا. ايش فيك عمي؟ انا مو جدي. العفو. اني. اخذت صورة الصبح. إيه، إيه. صورة. بشر، معاملة خلصت؟ لا والله، شو اقول لك؟ رجعوني. ليه؟ لا صغير، باخذ بس راسك، اريد على طوله. إيه. الخلفية بيضة وقاط. بسيطة عمي، بسيطة، يعني بيضة وقاط وهو واقف وشرشوبة، شرحة قصبة قصر، مو تدلل عمي. اشكرك، اشكرك عمي. معاملتك كاملة ما شاء الله. كاملة مكملة. لا الحمد لله، وين بعدك شو؟ لا لا، كلها كاملة. هذا توقع ضابط، هذا توقع. قول نفس النقيب مو؟ إيه، نفسه. صاحبي عرفت. النقيب. ما لك شغلة. هذا انحلت الشغلة. هسه هاي البيضة خليها يمك. ما لك شغلة حبيبي، صدق كذي. هي خلفية بيضة. خلفية بيضة ان شاء الله، دلة. اضحك؟ لا تبكي، زين هاي الشبشوبة. هذا بالقاط مو؟ اي، بالقاط. صورة مال جواز. إيه. ايش قد تريد؟ كم صورة؟ إيه، يعني خليها 6. انت واقف مو؟ إيه. تقوم واقف. اي والله. يلا. انت قلت. إيه، شوف ملاحظة، واقف هنا. إيه، شوي بس. البيضة، اهم شيء البيضة يا معود. اي، بالقاط. انت واقف. انا واقف. عزمها. بيضة خلفية وتدلل. طيب. 5,000 صورة بربع وأنا على يا بيض. عشان جايبهم. هم ذول ناس قشمة، قشمة مال المعاملات، وين ما اروح اجيبهم، تقول إيه. جايبهم مخلصهم وناسيهم. صدق قشمة، بس انت لا تشيل، صار لك شهر تراجع هنا. شو اسوي؟ وين ما اروح يقعدون وياي. مرحبا عمو. اهلا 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 بالاحبة. يا ابوي. اهلا وسهلا. تعبنا، السنة طويل، خلينا نقعد يمك شوية. صدق كذي، ليش انتم ما رحتوا على النقيب صاحبي؟ هسه على ما يجي شوية. انتم ما لقيتوه؟ لا. بس لا ناقلي. إيه. وين مشي معاملات هو؟ إيه. يا بس شلون الصورة طلعت؟ مو تخبوا؟ عيد لي اياها. ليش اعيدها؟ من يوصل عدسات؟ شاف! وليش يا عدسات؟ يا ضيم، احنا مسلوقين سلك، تقول لي عدسات، عيد الصورة عدسات، والله بطران. صدق عمي، ليش ما اخذنا في العدسات؟ يا عدسات، عدسات وقت عدسات. والله عم تكتب. العدسات. امشي. اجي النغيب. هذا كل شغل يمه. يلا. يا عيدها، مو مشكلة، عيد الصورة. العدسة. العدسات، ايش عندنا غير العدسات؟ نخلص الدوام، ما بقى شيء 10 دقائق ونروح. شنو سالفتكم انتم؟ وين ما اروح تجون وراي، تقول دجاجه وفراخاتها وراها. ما شاء الله ما شاء الله، بعد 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 بعد. إيه. تقول بيد الهوى. إيه. يا ولد الله يساعدك. هلا. إيه لا هلا، شلون طالع من حلقه. ايه ابويا ما جاي جدي يمك، احنا عندنا معامله مال جواز يمكم. وش اسوي؟ ايش بيد عليك؟ شو تريد؟ راجع يمك عمي، بعد عمك انت. راجع ايش فيك حجي؟ كل شويه نحكي وياك، يعني شنو ما تدري عندك رايح؟ لازم مجازك برتقالي بعد عمك. ما يعجبني احكي وياك. ايه يا ولد، هنا زلمه معقله، مو شو النسوان، احكي وياي. ايش بيك حجي غير تحاكيني؟ ايش بيك؟ معامله وين وديها؟ معامله ذيك مره نقول لك وديها للضابط، مو 1000 مره نقول لك وديها للضابط. إيه؟ تروح وديها للضابط، تروح بعد شويه وتوديها. يلا يا وديها بحدي. ها؟ بحدي اروح. اخي انا اخذها من عندك. لا لو كنا لو السبع ياكلنا، هذول جاني مفرخات دجاج وراي وين ما اروح، ناس قشمه مال المعاملات، انا خبير مال المعاملات. لعلمك انا اريد اطلع جواز حتى اشتغل security. شنو؟ ايه شنو ما اعرف انا ال security، مو شف نفسك انت سمين وعندك ثرب، انا هيك افعصك فعص. حجي شنو security؟ شنو security يا القشيم، security مو security. شنو؟ اي والله. ما تعرف معاملته شويه، معاملته فد شويه على كيفي، براحتي، فد شويه اخذها من عندكم. حجي صير عصبي علي، حجي صير عصبي علي. ايه روحي معودة، روحي براحتك، روحي دارتك، صدق كذب حجي، مو ما يصير واحد واحد غير واحد واحد يا حجي. شو هاي البنية عليش دخلتها؟ مو هاي هم عندنا معاملة غير واحد واحد. شو احنا طناطلة ما عندنا معاملات؟ حجي مو الحرمة بشارب الخير. مو شلون خيرته؟ اردان ونص خيرتك. انا ما كتبني الا الجواز الجديد، تعرف ليش انا طالعه؟ ليش؟ بشنهي انتربول.